بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. أحبتي في الله، ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير وبأحسن صحة وفي أحسن حال دايما يا رب. العيد خلص بس لسه رواح العيد لسه موجودة. زي ما انتم شايفين كده هنعمل مع بعض صينية رقاق ناشف، هنعملها على البوتاجاز من غير فرن. هنعملها بحشوة مختلفة. مش لازم يكون في عيد، مش لازم يكون في مناسبة عشان تعملي حاجة معينة. يعني صينية الرقاق، صينية الجلاش، صينية مثلا البطاطا، صينية الحلويات، مأكولات. مش لازم نعملها في مناسبة معينة. الحاجات دي بنعملها طول السنة وفي أي وقت وفي وفي أي ساعة احنا حابينها. بطريقة سهلة وبسيطة خالص. تابعوا معايا الفيديو. لو عجبتكم قناتي فضلا وليس أمرا اعملوا لايك واشتراك وفعلوا معايا زر الاشتراك عشان يوصلكم مني كل جديد من فيديوهاتي مطبخ أم عمران. زي ما انتم شايفين ما شاء الله عملت صينية الرقاق الناشف. عملتها كده على البوتاجاز من غير فرن، وطالعة ما شاء الله جميلة جدا من فوق ومن تحت. عملتها بحشوة بسيطة كده، بحشوة مختلفة. يعني مش مكلفة كتير، هما بس معلقتين لحمة مفرومة. وكملنا الحشوة حاجات حاجات موجودة كده في قلب التلاجة. بنبدأ الفيديو ونسمي الله ونصلي على رسول الله، ونبدأ مع بعض الفيديو كده ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجه في الوصفه بتاعتنا لازم يكون عندنا رقاق ناشف زي ما انتم شايفين، وزي ما قلنا قبل كده ان الرقاق لما بنعمله بايدينا بيكون احلى وافضل بكتير قوي من اللي بنشتريه بتحس ان هو مجلد كده، وفيه نسبه النشا بتاعته كتيره قوي. فتلاقيه ما بقاش زي زي اللي انت عاملاه في ايدك كده بايدك كده في قلب البيت. اللي بنعمله في البيت بيبقى بيدوبك ميه بدقيق بس كده، ما بنحطش نسبه نشا كتير. ما بنحطش نسبه نشا اصلا علشان ما يجلدش مننا، وما يبقاش يبقى مجلد كده وما يبقاش طعمه قد كده. واللي احنا بنشتريه بيبقى غالي وفي نفس الوقت طعمه ما بيبقاش زي اللي انت عاملاه بايدك في البيت. طبعا عشان بنعمله بقى يا على الطاسه يا في فرن البوتاجاز بنحط بقى نسبه دقيق واحنا بنفرده، فتلاقيه بيعمل سواد كده من تحت الارضيه. عشان الاكله بتاعتك او الوصفه بتاعتك تبقى رايقه كده ونظيفه وحلوه، بنجيب ليفه كده الليفه بتاعتنا طبعا انا قلت قبل كده في فيديو قبل كده بتكون نظيفه كده ما استعملتهاش قبل كده، او فوطه او اي حته قماش عندك. وبنجيبها وبنمسح الرقاق بتاعنا كده من فوق ومن تحت. هتلاقي فيه سواد كده مكان التحمير او مكان تسويه الرقاق بتاعتك. لازم تنضفي الرقاق بتاعتك وتمسحها كويس من الدقيق بقى الزياده ومن السواد ومن اي حاجه مش كويسه فيها. تمام كده. بعد كده بقى بنجيب الطاسه بتاعتنا اللي هنعمل فيها الرقاق. ولازم يكون عندنا كده شوربه، شوربه تكون سمينه. يا سلام بقى لو فيها حته ليا بقى ليا خروف كده. ونحط فيها حته سمنه بلدي، ونجيب الطاسه بتاعتنا وبنحط فيها برضو في ارضيه الطاسه بتاعتنا كده حته سمنه بلدي عشان هنعمل الرقاق على البوتاجاز، من فوق، على العين من فوق. مش هنعمله في الفرن من تحت. حطيت حته السمنه كده في قلب الشوربه، وحطيت حته كده في ارضيه الصينيه. بعد كده بجيب الرقاق بتاعي اللي انا مسحته بقى ونضفته معاكم قبل كده. وبنجيب بقى في قلب الحله كده، او بتجيبي بقى في طاسه، او بتجيبي في صينيه او اي حاجه. المهم تعملي بقى زي ما تعملي. عشان تعملي بقى بالرقاق ما تحطيش شوربه كتير علشان ما تهدريش الشوربه بتاعتك، لان احنا هنمسك الرقاقه من فوق ومن تحت بالكبشه زي ما انتم شايفين كده. وهحاول ان انا يعني هنزل عليها شوربه بس ابلها بس كده في بالشوربه. لو عندك بقى صينيه واسعه وكده ممكن تحط الشوربه في قلبها، وتحط الرقاقه كده تنيمها تنسميها كده، وبعد كده تقلبيها تحطيها فيها. في اي حاله بقى وفي اي طريقه انت تقدري تعملي بيها، اعملي بالطريقه اللي تريحك والطريقه اللي تقدري تعملي بيها. بنحط كده في أرضية الطاسة، بحط من الرقاق حوالي 4 طبقات من الرقاق، أربع رقاقات. لو الرقاق بتاعك متكسر مش لازم، عادي خالص. بتحط كده القطع جنب بعضها، هو عادي مش هيحصل له حاجة. مجرد ما بنحطه على النار بنحط عليه كبشتين كده من الشوربة، بتلاقي الرقاقة بتاعتك نسمت ولحمت كده في بعضها، بتديكي نتيجة كويسة وشكل نهائي برضه كويس. ما تخافيش، يعني مش لازم الرقاقة بتاعتك تطلع تكون سليمة معاك. يعني الرقاق احنا عارفين ان هو بيبقى ناشف، ووارد قوي ان هو يتكسر منك، فما تقلقيش من الحتة دي. زي ما قلت بنحط كده 4 رقاقات تحت. وبعد كده بقى بنجيب الحشوة بتاعتنا. كان عندي كده يعني شويه لحمه مفرومه، يعني معلقتين 3 بس كده، كانوا فايضين من حاجه كنت عاملاها. كنت معصجه لحمه قبل كده، يعني مش معصجه لحمه مخصوص علشان الرقاق. لو عندك لحمه مفرومه حطي، ما عندكيش ما تكلفيش نفسك. مش لازم ومش قاعده ان انت تعملي الجلاش او الرقاق باللحمه المفرومه. عندك لحمه مفرومه حطي، ما عندكيش بنعمل باي حاجه تانية. ممكن تحط مثلا تحط في قلبها كبد وقوانص تكون مستويه. ممكن تحط في قلبها قطع فراخ. ممكن ما فيش لا ده ولا ده، ممكن تحط مثلا
حتتين سجق، ممكن تحط فيها جبن بس كده. يعني انا حطيت، يعني كان عندي زي ما قلت لكم معلقتين لحمه مفرومه حطيتهم، وحطيت عليهم شويه جبنه برضو كانوا موجودين في التلاجة، وجبت شويه كده من من الزيتون المخلي المتقطع زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده، وقطعت كمان شويه من الفلفل، فلفل احمر مع فلفل اخضر، وعملت الحشوه بتاعتي. كانت طبقه جميله جدا ما شاء الله، وكان طعمها احلى من اللحمه المفرومه خالص. يعني حاجه كده زي ما تقولي كده بحشوه زي حشوه البيتزا. وبعد كده بقى ايه، بعد ما بعمل الحشوه بتاعتي كلها زي ما قلنا، حطيت 4 طبقات من الرقاق تحت، وهحط كمان 4 طبقات من الرقاق فوق بنفس الطريقه. بنجيب الرقاق بتاعنا زي ما قلنا، وبن ايه بالكبشه كده او في الصينيه، وبن ايه بنبل الرقاق من فوق ومن تحت. في ناس تقول لك لا ما تبليش الرقاق من فوق ومن تحت، حطي بل رقاق واحد بس. لا، احنا يا جماعه الرقاق بتاعنا ناشف. المهم ان انت ايه، ما تخليش الرقاق بتاعتك تفضل في قلب الشوربه كتير عشان ما تطراش منك وتعجن. بنبلها ويا دوبك بنرصها على طول، وبنحط بقى الرقاق كده جنب بعض، وبنملى الفراغات، ما نسيبش حته ايه فيها وحته ما فيهاش، علشان الرقاق بتاعتك تطلع مظبوطه كده، وتطلع ايه شكلها متماسك وحلو. انت ممكن تحط بقى ايه نص معلقه صغيره كده من البيكنج باودر في قلب الشوربه، علشان الايه، علشان الرقاق بتاعك ما يطلعش مكتوم كده، وما يطلعش ايه يعني ايه معجن كده او ماسك في بعض. بنجيب بقى الرقاق اللي فوق، واهم حاجه برضو يكون الرقاق اللي تحت بيكون الاتنين ايه كبار كده، علشان ايه يكونوا مالين الصينيه، ويغطوا الايه الصينيه بتاعتك، وتديكي شكل ايه كويس. وبنجيبها برضو بنمسها زي ما انتم شايفين كده بالايه بالشوربه، وحاطين حته سمنه بلدي بقى في قلب الشوربه بتاعتنا. والشوربه بتاعتنا زي ما قلنا لازم تكون سمينه، علشان كده ايه تديكي نتيجه كويسه، وتديكي طعم كويس قوي. كده خلصت كده بقى كل الطبقات اللي عندي، ما عدتش هحط ايه طبقات رقاق، يا دوبك كده ايه هتملي بس الفراغات الايه اللي موجوده ايه في الحتت اللي هي مش باقي ما فيهاش رقاق دي بس كده. لو وصلت لحد هنا بقى في الفيديو، بنصلي على رسول الله كده، وفضلا وليس امرا اعمل لايك واشتراك، وفعلي معايا زر الاشتراك عشان يوصلك مني كل جديد من فيديوهات مطبخ ام عبد الله. طبعا احنا حاطين معلقه سمنه تحت في ارضيه الايه، في ارضيه الصينيه بتاعتنا. بنولع بقى البوتاجاز، وبتكون النار بتاعتنا النار متوسطه، ما تكونش نار عاليه وما تكونش نار هاديه خالص. وبنحط الطاسه بتاعتنا، وبنقلب بقى، بتمسكي بقى فوطه او باي حاجه موجوده عندك كده، وبتفضلي تقلبي بقى تدوري الصينيه كده، إيه تلفيها دوران كده على الايه على البوتاجاز بتاعك، علشان الصينيه تحمر من كل الجوانب ومن كل النواحي، وما تسهيش عليها. لان انا في الخطوه اللي هي الايه في اللون اللي هو تحت ده، انا كنت سهيت عليها لحظه كده، فاحمرت مني قوي. تقلبيها شمال ويمين كده، تقفي جنبها كده ايه، ما تشغليش في اي حاجه خالص، وتفضلي تقلبي فيها كده على طول، عشان تاخد كلها ايه لون واحد، ولون ايه شكله ايه احمر كده ولون جميل. بعد كده بقى، بعد ما اللون اللي خدت اللون اللي تحت، بنجيب بقى ايه معلقه من السمنه برضو اللي احنا حاطيناها تحت كده، وبنحطها كده بندهنها على الوش، على وش الصينيه بتاعتنا زي ما انتم شايفين بالشكل ده كده. وبعد كده بقى بنجيب ايه صينيه تانية تكون اكبر شويه من الصينيه اللي احنا حاطين عليها، وبنقلب الصينيه بتاعتنا زي ما انتم شايفين كده، وبنرجع نرد الايه الصينيه اللي احنا عملناها في قلب الصينيه اللي احنا خابزين فيها الرقاق من تاني اهو. الرقاق بتاعي زي ما انتم شايفين ما شاء الله، هو إيه احمر مني سنه بس، يعني ايه عشان حاطين معلقه سمنه تحت، طالع محمر وجميل اهو. وفي نفس الوقت ايه يعني ما هواش لازق في ارضيه الصينيه. وانا بنقل بقى الرقاق، علشان ايه الوش اللي فوق، الوش اللي فوق ما كانش لسه احمر، وكانت السمنه لسه طريه عليه. فيعني إيه حته كده من الايه من الرقاق لزقت في الصينيه، مش مشكله خالص، بتشيليها عادي خالص. وبعد كده بقى ايه الوش اللي تحت بنروح جايبين كبشه كده صغيره، كبشتين صغيرين كده، وبننسم كده الرقاق، علشان ما يطلعش ناشف منك، وفي نفس الوقت ما يطلعش معجن. وما نحطش رقاق كتير يا جماعه، ما بنحطش قصدي شوربه كتير. بالكبشه كده وبننسم كده، واحنا بنلف كده على ايه على ارضيه على البوتاجاز الصينيه بتاعتنا على عين البوتاجاز. بنجيب الكبشه وبنفضل نمس كده ايه، ننسم كده ايه حبه بحبه زي معلقه معلقه كده ايه من الشوربه على الايه على الصينيه بتاعتنا. بعد ما خلاص بقى بتاخد اللون، وهطلعها بقى قبل ما اطلعها كده بحاجه بسيطه، بنروح جايبين السكينه بقى ومقطعين الرقاق بتاعنا زي ما انتم شايفين ما شاء الله جميل جدا اهو. ومكان التقطعات دي برضو بنروح جايبين برضو الايه الكبشه بتاعتنا، وبننزل عليها بالايه بالشوربه برضو، ما بنحطش شوربه كتير. يعني اللي انا حطيته قبل ما اقطع الرقاق بحط حوالي كبشه واحده بس كده. بعد ما بقطع الرقاق بجيب الشوربه برضو، وبالكبشه برضو مكان التقطعات مكان المربعات كده،
علشان ينزل تحت، علشان الرقاق يبقى من النص زي من فوق زي من تحت. ما تجيش تبص تلاقي الايه الرقاقه بتاعتك ناشفه من جوه او طريه او ايه او مش مظبوطه، لا، هتطلع معاكي متماسكه ومظبوطه وايه طعمها جميل جدا وحلوه جدا. وبتفضلي تقلبي، ما بتاخدش معاكي وقت طويل، علشان ايه؟ علشان هي خلاص ايه يعني إيه الرقاق بتاعك سخن ودرجه الحراره مش زي ما هيكون لسه الايه لاول مره. خلصته كده وطفيت عليه زي ما انتم شايفين كده. بقطعه بقى ايه بعد ما قطعته بندوس عليه تاني في التقطيع، وطلعت معاكم كده زي ما انتم شايفين قطعتين ما شاء الله من فوق زي من تحت ومن الوسط جميله جدا. ايه تقدري بقى تعمليها بقى، ممكن تعمليها زي صينيه عشاء كده بتبقى حلوه قوي، ممكن تعمليها جنب اي حاجه، تعمليها في عزومه من غير عزومه حلوه جدا جدا. اعمليها هتعجبك، وشكرا لكم والسلام.